أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تقطعوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للنمل، فيها فاكهة ذات الأكمام، والحب ذو العصي الريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحر رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكم تكذبان، مرج البحرين يلتقيان بينهما وبرزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كل من وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كل من عليها فان، ويبقى وجه بك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان، سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يرسل عليكم أشوار من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يعرف المجرمون بسيماهم فتغل بالنواصي والأقدام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ذوات أحمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما من كل عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهن خاصرات فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، متكئين على رفرف خضر وبقري على فرش بطائنها من استبرق، وجنى الجنتين دان، فبأي آلاء ربكما تكذبان،
فيهن خاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. جنة كأنهم الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ومن ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن فيهما من كل فاكهة لتجريان فان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وبعدكم فيهما فيهما فاكهة فيها فيه فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب نخل ورمان من فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. حور مقصورات في الخيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر وبقرين حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم.